السلام عليكم، وياكم كادر مركز المهندس. اليوم عندنا هاي الجيب جراند شيروكي موديل 2014. طبعا سوينا لها دعم عده شغلات، ابتداء من اضافه بصمة جديدة مع تفعيل option التشغيل عن بعد. تلاحظون هاي اشتغلت السيارة، بالاضافة الى تفعيل option نزول الجام. حاليا نزل الجام والسيارة مشتغله. هذا اطفاء مالتها، هاي طفت. كذلك كيف تفعيل ال horn اثناء الضغط على القفل، لان الخليجي ما يجي بهذا ال option. عندكم تشغيل عن بعد. هاي فتحت السيارة. طبعا السيارة قافل الى ان نعطيه ايعاز start، بالاضافة الى فتح الفصلة مال RPM. بالاضافة الى فتح سرعة كانت مقفولة على 190 فتحناها لل 260، بالاضافة الى برمجة المراوح طبعا. وايضا كان عنده DTC ال service مشتغل على عطالة المبخره وحجر الصلنصه، لغينا له اياه. تحياتي.